بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه الذين رفعوا منار الدين وعلى جميع الفقهاء والمحدثين الذين حفظوا الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وتاخير الجاهلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكره واصيلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقعد قوم لا يذكرون الله الا حفتهم الملائكه وغشيتهم الرحمه ونزلت عليهم السكينه أو كما قال عليه الصلاة والسلام وبالسند المتصل يقول أستاذنا المكرم الفخم المفخم شيخ العرب والعجم شيخ الحديث هادئ القوم حافظ الشريعة طبيب الأمة مفتي الديار جنيد وقته شبليُّ زمانِه فريدُ عسرِه وحيدُ دارِه نظيرُ يومِه المرشدُ الكامل أميرُ حفاظة الإسلام الحاج العلام مولانا وأولانا الشاه أحمد شفيع ابن بركة علي الراغو نبي بارك الله تعالى في حياته يقول حدثنا وأجازنا الشيخ شيخ الإسلام مولانا حسين أحمد ابن حبيب الله المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدوبندي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ كتب الإرشاد فقيه عسره أبو مسعود رشيد حمد الأيوبي الجنجوهي رحمه الله تعالى ها وأيضا قال حدثنا وأجازنا الشيخ حجة الإسلام مولانا محمد قاسم النانو رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه عبد الغني ابن ابي سعيد المجددي الدهلبي رحمه الله تعالى ها وايضا قال حدثنا واجازنا الشيخ الشاه احمد علي السهار الفري رحمه الله تعالى ها وايضا قال شيخ الهند حدثنا واجازنا الشيخ الشاه أحمد علي السهار الفوري رحمه الله تعالى وأيضا قال حدثنا وأجازنا الشيخ الشام محمد مظهر النانو رحمه الله تعالى وأيضا قال حدثنا وأجازنا الشيخ محمد عبد الرحمن الفاني فتيو رحمه الله تعالى كلهم قالوا حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه أبو سليمان محمد إسحاق المحدث الدهلبي رحمه الله تعالى وأيضا قالوا حدثنا وأجازنا الشيخ عابد الأنصاري السندي ثم المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ الشاه عبد الغني ابن ولي الله المحدث الدالبي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ مسند الهند الشاه ولي الله ابن عبد الرحيم المحدث الدالبي رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ ابو طاهر محمد بن ابراهيم الكردي الكوراني رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن حسن الكردي الكوراني ثم المدني رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ شمس الدين محمد بن احمد الرملي المعروف بالشافعي الصغير رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ قاضي القضاة زين الدين أحمد زكريا ابن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ حافظ الدنيا ابو الفضل احمد بن علي العسقلاني المعروف بابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ مسند القاهره ابراهيم بن احمد الصنوخي رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ الشيخ أبو العباس أحمد بن طالب الصالحي المعروف بابن الشهنة رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو علي الحسين بن المبارك الزبيدي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول ابن عيسى الهربي رحمه الله تعالى، قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الدوادي رحمه الله تعالى، قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد الصرخسي رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجاثنا الشيخ أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفرابري رحمه الله تعالى ها وأيضا قال أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي الكوراني حدثنا وأجازنا الشيخ عبد الحق رحمه الله تعالى قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة طاهر الفطني رحمه الله تعالى قال حدثنا واجازنا الشيخ العلامه حسام الدين رحمه الله تعالى، قال حدثنا واجازنا الشيخ ربيع بن صبيح رحمه الله تعالى، قال حدثنا واجازنا الشيخ ابو عيسى محمد الترمذي رحمه الله تعالى، قال الفرابري والترمذي حدثنا واجازنا الشيخ الشيخ الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة إبن بردزبة الجوفي البخاري ونفانا وإياه بعلومه آمين قال الشيخ بعض قول الله تعالى عز وجل وندع الموازين القسط ليوم القيامه وان اعمال بني ادم وقولهم توزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالروميه ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر وقال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم امين يا رب العالمين